لو انت بتكتب اسم آلاء بالانجليزي كده اقول لحضرتك انك غلطان يا ابو سيد، مفيش كده بالانجليزي كلمة آلاء يا ولا. امال الصح يا ماجينو؟ بص يا باشا ركز معايا كده يا ابو سيد. اولا كلمة آلاء فيها همزة ممدودة اللي هي الحاجة دي. طيب الهمزة دي لما بنيجي نصغر كده، نصغر الاول كده وبعدين نشديها لفوق ايه؟ لفوق كده. خلي بالك احنا اللي احنا نيناه دي نعمل كده. طيب الهمزة دي يا معلم دي كده معمولة لايه؟ لكده وكده. تمام؟ فاحنا عوضها عنها باللغه الانجليزيه في الحركه الجميله دي بحاجه اسمها apostrophe، فتطلع لك كده. تمام كده؟ دي اسمها لا. فاحنا كاننا بص فكينا الحته دي، فكيناها حاجتين اتنين، فكيناها كده وكده اهي. تمام؟ فطلعت لك ايه؟ الابوستروفي دي. فاذا الاء بتتكتب اي ابوستروفي ال اي اهي. الابوستروفيزيا الصغنونه بقت كده، دي كده الاء. انما علاء، علاء ما فيش هنا بقى الف اهي، لا ما فيش الكلام ده غلط، فتتكتب كده عاد اي ال اي اي. اذا المعادله تقول سيد الرئيس ان الاء تبقى كده اسمها الاء، وعلاء تبقى كده. الفرق ان هنا بس في ابوستروفي. بس يا سيدي المهم لا تنسى في الاخ في الله، وباص الفيديو ده لالاء وعلاء وقول لهم جينو جاب لكم حقوق يا ولد. لو انت بتكتب اسم الاء بالانجليزي كده اقول